السلام عليكم أحبتي. النهاردة هنتكلم عن تفسير رؤية النار في المنام، وكالعادة هجملها لكم في 5 نقط. أولا، إن رؤية النار في المنام قد ترمز إلى نار جهنم وعذاب الله، هذا في حال كان من رأى المنام مقيما على الذنب كثير المعصية. ثانيا، ورؤية النار النافعة في المنام مثل نار الفرن أو نار المدفأة، فهي تشير إلى الأمان والحماية والاستقرار، والله أعلم. ثالثا، إشعال النار في المنام دون سبب تعبر عن كثرة الفتن التي ستحدث، سواء لمن يرى الرؤيا أو لغيره. رابعا، ومن يرى في منامه أن النار اندلعت ولكنها لم تصبه بسوء، دل ذلك على أنه سوف يحصل على مال كثير. قال ابن سيرين: ومن رأى الدخان يخرج من بيته دون نار دل ذلك على أنه سيحج بيت الله الحرام. يا رب ارزقنا زيارة بيتك الحرام. خامسا، ومن يرى في المنام اندلاع النار في منزل آخر فقد يدل ذلك على فقدان شخص عزيز عليه. وفيه نقطة: من رأى في المنام أنه يعبد النار والعياذ بالله فقد يدل ذلك على التقصير في أداء الفرائض، ولا سيما فريضة الصلاة. بكرة بإذن الله حلقة جديدة مع تفسير الأحلام لابن سيرين. أخوكم جمال الدقناوي.